見上げる空に見送るだけど思い出なんかじゃない。هذا ليس جيدا يا هارو. يجب أن تغلق أزرار القميص. إنني أعاني. ستتعود عليها قريبا. كيف عرفت مكاني؟ أنا أعلم كل شيء يتعلق بك يا هارو. هذا ما أردت قبله، ولكنني سألت أمك في الواقع. هارو، ما النادي الذي ستنضم له؟ أنا لا أزال محتارا. ها؟ أنت؟ حسنا، أنا طالب بالمدرسة الإعدادية الآن، إذا فأعتقد بأنه يجب أن أنادي نفسي بأنا.